السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة أخرى اللي غادي نقوموا فيها بلا كوريكسيون ديال ليكزارسيس اللي عطيتكم. دونك هنا في هذا ليكزارسيس هذا ما عطاوناش لي كوردوني، دونك طلبوا منا اننا نجردوهم، يعني نخرجوهم من الروبير ديالنا، عاد من ورا هذيك الساعه نكالكوليو لي جيزمون. واضح؟ حيت اهم حاجه باش اننا يمكن لينا اننا نكالكوليو لي جيزمون هما لي كوردوني، حيت ما يمكنش لي انني نكالكولي واحد الجيزمون اصلا ما عنديش اكس يغريك ديال 2 بوين، اما الا كانت عندي بوين وحده ما يمكنش. دونك من الضروريات خاص تكون عندي 2 بوين، يعني انا دائما وابدا خصني نكون حاط في راسي باللي راه 2 بوين هما اللي كيكالكوليو اي جيزمون. فهمتي مزيان؟ دونك اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا دوني لي كوردوني دي بوين A B C D et E et calculer le gisement AB BC CD DE et EA. واضح؟ دونك اول حاجه انا خصني ندير هي خصني ندير لي كوردوني ديال شاك بوين. اول حاجه لو بوين A شنو هما لي كوردوني ديالها، بعدا خصني نرقم هاد الروبير هذا. هنا كاينه جوج، هنا كاينه ثلاثه، ياك هنا كاين واحد، دونك هنا كاين جوج، ياك هنا كاين ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثه، وناقص جوج هنا، ياك مزيان. دونك شنو هما لي كوردوني ديالها؟ فين هما لي زيكس؟ بعدا خصني انا نعرف فين هما لي زيكس وفين هما لي زيكريك. ها هما لي زيكس، ها هما لي زيكريك. دائما خص هاد المسائل هادي تكونوا عارفينهم وعارفين كل حاجه فين كتحط بالضبط، فهمتي؟ باش ما باقيش يطرا اشكال بالمره، واخا يكون الروبير ما فيه حتى حاجه كون عارف انا ها هو لاكس ديال لي زيكس وها هو لاكس ديال لي زيكريك. دونك بالنسبه لا اشنو هما لي كوردوني ديالها؟ بالنسبه لاكس هي 3، دائما كنديروا لا بروجيكسيون هكا وهكا. انا درت لا بروجيكسيون هنا عطاتني 3، دونك بغيت نديرها دابا على لاكس ديال لي زيكريك، هي شحال؟ واحد ونص، 1.5. هذا بالنسبه ل A. نمشيو ل B، فين هي B؟ ها هي. ندير لا بروجيكسيون على لاكس ديال لي زيكس كذلك على لاكس ديال لي زيكريك، دونك غتكون عندي ناقص 3 1. ياك نمشيو ل C، نديرو لا بروجيكسيون على لي زيكس كذلك على لي زيكريك، دونك غتكون هي 1 ناقص 2، سي 1 ناقص 2. نديرو دي جاتني فوق سميتو، جاتني فوق لاكس ديال لي زيكريك، وهاد المساله هادي خصكم تردوا ليها البال بواحد الطريقه اللي هي كبيره. واضح؟ مزيان. اشنو خصني ندير لا بروجيكسيون. اشنو بروجيكسيون؟ يعني الا درت لا بروجيكسيون انا على لاكس دي زيكريك بغات تجيني في صفر، ياك؟ دونك دي بعدا في الاكس ديالها كاين صفر، وهنايا فين كاينه هي بالنسبه لاكس دي زيكريك؟ في 2، دونك صفر 2. دائما واحد المساله ردوا معايا فيها البال، فاش كتكون واحد لي بوين فوق واحد لاكس، مثلا كانت واحد لي بوين بحال مثلا هاجي فوق لاكس ديال لي زيكريك، اعلم ان صفر بيكون في لي زيكس، والا كان العكس مثلا واحد لي بوين هنايا، يعني عرف بلي راه صفر بيكون في ايكغيك. هاد المساله هادي خذوها في بالكم. واضح؟ نمشيو ل او فين هي نديرو لا بروجيكسيون هنايا ونديرو هنا، دونك غتكون عندي ناقص 1.5 على ناقص 1.5. واحد المساله انا ما بغيتش ندير سميتو، ما بغيتش ندير ارقام كبيره، كوميم راه نفس الحاجه. كي الا عرفت نحسب ارقام كبيره نحسب ارقام صغيره، نحسب ارقام متوسطه، كوميم انا عرفت نحسب، حيت البرانسيب راه باين. واضح؟ دونك دابا حنايا الكيسيون الاولانيه حيدناها علينا، ياك؟ حيدنا علينا الكيسيون الاولانيه، دونك فين غادي نمشيو دابا؟ غادي نمشيو لا دوزيام كيسيون، هي كالكولي لي جيزمون. واضح؟
الجيزمون راه حاجه ساهله وبسيطه بزاف. غادي نبداوها دابا ان شاء الله. بالنسبه لي جيزمون دونك اون كالكول le gisement AB. ياك انا الا بغيت انا نطراسي هذا الجيزمون AB، قال لي مثلا طراسيه ليا ما فيها باس. ها هو باجي من A وغادي ل B. دونك لو نور لومبير هو هذا، يعني جيزمون فينا هو جيزمون انا ديالي ها هو شتي جيزمون كيف ما قلنا في الدرس، هي لونغل فورمي اونتر لو نور لومبير. ها هو لو نور لومبير. علاش درت انا هذا هو لو نور لومبير؟ حيت هو لا ديريكسيون دي زيغريك بوزيتيف، ها هو كيكون دائما اون باراليل، فهمتي؟ دونك هادشي اللي درت انا هو الجيزمون ا بي. نورمالمون تصنت ليا وركزها حيت بزاف ديال المعلومات كيتقالوا خصك تبقى مركز. نورمالمون انا جيت ودرت هاد الشيما هادي، درت هاد الشيما شحال خص يخرج ليا في لو جيزمون؟ ركز مزيان شحال خص يخرج ليا. انا كنعرف ان الروبير هو هذا، انا كاينه 0، انا كاينه 100، انا كاينه 200، انا كاينه 300، وهذا جاني تقريبا هنايا. دونك لو جيزمون ا بي خصو يكون ما بين 200 و 300. علاش؟ حيت جاني هكا، شتي جاني هكا ا بي. كون كانت بي ا فين بغا يجيني هنا، دونك خصو يكون ما بين 0 و 100، ولكن حنايا ا بي يعني في هاد لا ديريكسيون، فهمتي؟ بهذه الطريقه كيتقادو جميع لي جيزمون. الا ما كنتيش راد البال لهذا الكم الهائل ديال المعلومات غتفلت عليك شي حاجه يقدر تحتاجها ضروري. دونك قلنا اون كالكول جيزمون ا بي. اول حاجه طونجونت ديال تيتا، ياك دلتا اكس على دلتا y ايكال. الا بغينا جيزمون ا بي دونك كنبداو باش بي x de p moins x de a على y de p moins y de a valeur absolue. ياك نعوضو x de p هي ناقص 3 ناقص x de a هي ناقص 3، وكذلك y de p هي 1 ناقص y دو ا هي 1.5. ياك دونك هنايا بتكون عندي ناقص 6 وهنا بتكون عندي ناقص 0.5. واضح مزيان؟ ركز معايا. دونك لاش سي delta x inférieur à 0 et delta y inférieur à 0. donc شنو خصنا نديرو هنايا؟ donc θ donc gisement AB égale 200 plus θ. ياك 200 plus θ. مزيان. هنايا اشنو خصني نفهم انا؟ فين كتكون بعدا اكس نيجاتيف و ايغريك نيجاتيف؟ في هاد الجهه هادي. ياك هنايا كيكون سالب بالنسبه لي زيكس، وهنا كيكون سالب بالنسبه لي زيغريك. هما هادو شي علاش قلت لك بغا يكون هذا الجيزمون هنايا، هادشي علاش. واضح؟ دونك دابا شنو خصنا نديرو؟ غادي نحسبو تيتا. ياك غادي نحسبو تيتا اللي ناقص 6 مقسمة ناقص 0.5 هي 12. دونك
tangente moins 1. tangente moins 1 خصنا نديرو tangente moins 1 ديال 12 هو 94 ياك، حيت انا حسبت طونجونت ديال تيتا انطلاقا من هنايا عطاتني 12 ياك، عطاتني 12. وانا واش كنقلب على الطونجونت تاع تيتا ولا تيتا؟ كنقلب على تيتا. دونك اشنو خصني ندير؟ خصني ندير طونجونت موان 1. ندير طونجونت موان 1 ديال تيتا باش كتعطيني تيتا، فهمتي؟ باش كتعطيني تيتا مزيان. اشنو خرج ليا؟ خرجت ليا كأن تيتا شحال كتسوى؟ كتسوى 94.707 غراد. دونك on applique gisement AB égale 200 plus θ égale 200 plus 94.707 يعني أن جيزمون AB égale 294.707 غراد. شي مسألة شحال سهلة؟ سهلة وبزاف، سهلة وبزاف. شتي اشنو قلت لك؟ بتخرج ليا ما بين 200 وما بين 300. هاي ما بين 200 و 300 مع واصلا قريبه ل 300 حيت هي قريبه لهنا، شي بعيده على 200 ها هو وقريبه ل 300. دونك هادشي اللي كاين. دونك انا بامكاني انني نعرف لا فالور اللي بتكون عندي في الجيزمون نجي لا اقل من الروبير، فهمتي؟ الا مونطيت هذاك الشيء في واحد الروبير نقدر نعرف شحال تخرج ليا الجيزمون بطبيعه الحال. واضح؟ دونك نمشيو ونديرو لو جيزمون بي سي. واضح؟ باش نديرو جيزمون بي سي. جيزمون اون كالكول gisement PC ياك. tangente ديال θ égale delta x sur delta y égale que n x de c moins x de p sur y de c moins y de p. حاولت الاولانيه نتعطل فيها بزاف باش تشوفوا لا فاسون كيفاش كتخدم، فهمتي؟ باش الاخرين نطبقوا فيهم هي القواعد. واضح؟ دونك انايا شنو بيخصني x de c و x de p. x de c هو و x de p يعني جوج ناقص 3، يعني بتكون عندي لا واحد وناقص 3 واحد وناقص 3 ياك. y de c و y de p ناقص جوج ناقص واحد، لا ناقص جوج ناقص واحد. دونك هنا بتكون عندي واحد زائد 3 على ناقص 3، دونك هي 4 على ناقص 3. نورمالمون هاد الناقص ما خصنيش نديرها لداخل حيت راه كاينه لا فالور ابسولي. الناقص ما خصنيش نديرها لداخل، ركزوا على هاد المساله. اون ركز معايا مزيان. اون دلتا اكس اكبر من الصفر اي دلتا ايكغيك اصغر من الصفر. دونك فين حطتني انا هاجي؟ قبل انا ما نشوف شحال بغا يخرج ليا انا خصني نشوف جيزمون بي سي فين كاين. جيزمون بي سي اي سمعتك كتقول بلي راه ما بين جيزمون اللي خصو يخرج ليا خصو يكون ما بين 100 و 200. نجي ما بين 100 و 200. مزيان، هاد الفكره مزيانه. دونك جيزمون بي سي égal 200 moins θ.
ياك 200 موان تيتا. اشنو خصني ندير؟ انا خصني نحسب تيتا بعدا شحال كتسوى ليا، يعني خصني ندير اسم هذاك 4 قسمة على 3 ياك. دونك طونجونت موان 1 هي 59. دونك تيتا ايكال 59.033 ياك. دونك اون ابليك gisement PC égale 200 moins θ égale 200 moins 53.33 ياك. يعني أن الجيزمون PC كيساوي لينا هنايا موان 200 تجينا 140.96 غراد. واضح الامور راه ساهله وبسيطه. طبعا حنايا كالكولينا هذا باقي لينا 3 فهمتي، باقي لينا 3. راه الامور ساهله بزاف اكثر ما كتوقع، الامور ساهله اكثر ما كتوقع. واضح. دونك الاخوان خصنا نركزوا تركيز كبير على هاد المسائل هادي باش اننا نقادو لي جيزمون ديالنا بالطريقه المطلوبه. واضح. هنايا فاش قلنا وصلنا حيدنا هذا وحيدنا هذا، دونك باقي لنا جيزمون سي دي ما فيها باس. ما حد عندنا الروبير، نحاولوا نشوفوا سي دي. ها هو. الا بغيت ندير انا لو نور لومبير، ها فين بغي يجيني لو نور لومبير ياك. ها هو لو نور. يعني انا الجيزمون ديالي فين هو؟ ها هو الجيزمون. يعني راه قريب يكون فيه ديك 390 فهمتي. انا كنظن انه بتكون فيه 390 380 ما بين 380 390 هادشي اللي كنقول فهمتي، حيت راه قرب يجيب الدوره كامله. واضح. دونك اون كالكول الجيزمون سي دي ياك. طونجونت عندكم تحاولكم واش هادي او هادي راه ا غير انا هكا كنكتبها. طونجونت ديال تيتا ايكال دلتا اكس سور دلتا ايكغيك ايكال. دائما كنبدا بالحرف الاخراني. دونك اكس دو دي موان اكس دو سي سور y دو دي موان y دو سي. دابا انايا بغيت نعوض x دو دي اس سي. x دو دي صفر ناقص واحد، دونك صفر وناقص واحد. y دو دي اس سي y دو دي جوج وناقص جوج، جوج وناقص جوج. هنا بتكون ناقص واحد هنا بتكون جوج زائد جوج هي 4. واضح. اون او لا كيف ما كنديرو هنايا اون دلتا اكس inférieur à 0 et delta y supérieur à 0. إلا جينا وحطينا الروبير هنايا بنا نلقاو لي زيكغيك راه بوزيتيف اي لي زيكس راه نيجاتيف. واضح. دونك هنايا هاد الحاله هادي شنو كنديرو فيها؟ قول شنو كنديرو؟ يلا قر كنديرو 400 موان الفا موان تيتا. Donc, gisement CD égale 400 moins θ. واضح.
هاد المسائل راه مسائل مهمه كنأكد عليها وكنعاود نأكد عليها، مسائل مهمه جدا. اشنو غادي نمشي غادي ندير دابا؟ نحسب تيتا، فهمتي؟ غادي نحسب تيتا 1 على 4 واحد نقسم على 4 وبغيت ندير طون شيفت طونجونت موان 1 حتى لونسيان عطاتني 15. دونك تيتا ايكال 15.595 gradients. Donc on applique هنا اش بيكون عندي؟ بيكون عندي gisement de CD égale 400 moins θ. gisement CD égale 400 moins 15.595. Donc finalement le gisement CD égale هنايا نديرو هذاك الشيء اللي قلت لكم ما بين 380 وما بين 390 عطاتني 384.404 غراد. ما تنساوش اليونيتي، ما تنساوش الوحده، فهمتي؟ ما تنساوش الوحده راه من الضروريات، فهمتي؟ الوحده راه من الضروريات باش انكم تقادوا المسائل ديالكم وتضبطوها واحد الضبط اللي هو كبير. واضح؟ مزيان. بقات لينا وحده، بقات لينا جوج. نمشيو دابا للجيزمون ما قبل الاخير اللي هو الجيزمون دي او. اون كالكول جيزمون دي او ياك. نحاولوا نشوفوه في هذاك في الروبير دي و او، يعني كيف خصو يخرج لينا دي او لو نورا هو ليغريك. دونك فين خص تكون عندي انا الجيزمون وهذا، دونك بيكون ما بين 200 و 300 بطبيعة الحال. دونك طونجونت ديال تيتا ايكال دلتا اكس على دلتا ايكغيك كتساوي لنا اكس دو او ناقص اكس دو دي على ايكغيك دو او ناقص ايكغيك دو دي. نحاولوا نسربيو ما امكن باش حتى نتوما ما يجيكمش الفيديو طويل. او و دي اكس دو او x de e هي ناقص 1.5 ناقص 0 المهم ناقص 1.5 مقسمة على قلنا y de e y de d y e d ناقص 1.5 ناقص جوج. دونك شيفت طونجونت دونك تيتا فيها باش نحاولو نزربو شويه ما امكن ما نطولوش عليكم. دونك تيتا ايكال 25.776 غراد. اون دلتا اكس دلتا ايكغيك ما شفتهم كاع شحال خرج فيهم. بجوجهم نيجاتيف 0 0. دونك شنو بتكون عندي؟ الجيزمون ديال دي او ايكال 200 بلس تيتا ياك. يعني on applique on applique le gisement DE égale 200 plus
25.776 ياك، اللي هي ان الجيزمون دي او كيساوي ليا 225.776 غراد. دائما اليونيتي الخوت. واضح. نمشيو دابا لاخر جيزمون باش تكون نتوما الامور عندكم واضحه مزيان. دونك شنو هو اخر جيزمون عندي هنايا؟ هو جيزمون او ا. ها ا شحال بيكون عندي في هذا؟ ها هو لو نور. دونك ها هو لو جيزمون ديالي انا. ها شتيه. دونك هذا بيكون محصور ما بين 0 و 100، وفي الغالب بيكون محصور ما بين 40 و 50 اولا ما بين 40 و 60 ياك. دونك اون كالكول جيزمون او ا ياك طونجونت ديال تيتا ايكال دلتا اكس على دلتا ايكغيك. دونك نحاولو نكالكوليوها نيشان ونديرو تيتا باش حتى نتوما ما تحاولوش ما تمثلوش، فهمتي. دونك اكس دو ا و اكس دو او. اكس دو ا قلنا اكس دو ا هو 3، اكس دو او هو قول بلس 1.5 ياك، هي 4 اونص ياك. دونك معايا بتكون 4 اونص مزيان. يغريك دو ا يغريك دو او، يغريك دو ا هي 1.5 و يغريك دو او هي زائد 3 اخرى. دونك كلشي بوزيتيف. بطبيعة الحال راه بطبيعة الحال فهمتي، راه بطبيعة الحال الاخوان راه خصك تكون ضابط هذاك الشيء اللي كتقاد، فهمتي، تكون ضابطو. يعني تيتا ايكال 62.566 غراد. فهاد لو كا هادي اون دلتا اكس بوزيتيف، دلتا ايكغيك بوزيتيف. دونك gisement EA égale θ. On applique. هادي زقلتها هادي، قلت لكم ما بين 40 و 60 صدقات 62. On applique gisement EA égale θ. Donc gisement EA égale 62 ياك ايكال 62.566 غرات. دونك الاخوان عافاكم، راجعوا هذا الشيء مزيان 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 ياك، وراجي هي الطريقه الامثل والسهله اللي كتخليك انك تجاوب على جميع المسائل بطريقه اللي هي سهله وبسيطه. دونك خليت لكم الراحه ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.